السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، نتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو إن شاء الله نسخة Free Fire ديال 2022. كما كتشوفوا معايا جبنا لكم Free Fire 2022 اللي كلشي كيتسناها، ولكن ماشي فابور، باش تكون بالكم ماشي فابور هذه النسخة، ماشي فابور. خص دير شي خطوات باش تاخد ال accès ديالها. هي خطوات سهلة صراحه، خطوات سهلة بزاف، ماشي شي حاجة شي خطوات صعاب. المهم غنريقلو معكم ال contrôle هنايا معكم وتشوفوا كلشي مع عينيكم. خطوات سهله، خص يكون عندك غير Discord Nitro ولا يكون عندك server boost، واحد server boost باش تبوستي واحد ال server. هذا ما كاين في هاد الاخر، في هاد سميتو، في هاد الفيديو. زعما الخطوات ساهلين جدا، ساهلين ساهلين بزاف بزاف، ساهلين واحد الدرجة. كما كتشوفوا، دقيقة دابا بغيت ندير نقاد contrôle جديد، نقاد contrôle جديد، نقاد contrôle دابا. هذا كما كتشوفوا معايا واخا ping طالع، ولكن راه اللهم بارك. هي الايام واه نسخة واعرة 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 النسخة، راه اللهم بارك، راه كيف وكدا السلاسة كلشي فيها. راه هي ماشي فابور كما قلت لكم، حيت ما كاين شي حاجة فابور في الدنيا صراحة. ما توليش خصني. هي الايام، واه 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 هي الايام. ندخلو كاين طالع بزاف صراحة، كاين 100 100 أكثر. واه واه واه. أصحابكم نتوما برازيليين وصافي، ولا راه أنا برازيلي الأخوان، ما تنساوش راني في server برازيل وكنضرب لهيدا دراري. ديروا عقلكم شوية، ديروا عقلكم قادوا هادشي. الايام صاحبي الزينة، والله الا الايام. المهم ما نوريكم الخطوات في الاخر ديال الفيديو كنت متفقين. خويا باش تشوفوا راه سالسه بزاف اصاحبي، راه Free Fire X 86 ديال Free Fire X 86 الحقيقي اللي كانت في ديك الوقت، هي Free Fire X 86 اللي كانت في ديك الوقت. oh my God اصاحبي، هاد الدخلات الخاطرة ما يمكنش. الصوت ديال ال UMP القديم وكلشي فيها. ما بغاتش حيد الاتجاه. شي الا بقات هاد النسخة الدراري، ما بغيت والو في هاد الحياة، بغيت غير رجعوا لنا هاد النسخة هادي. والله ما بغيت والو في هاد الحياة، رجعوا لنا هاد النسخة بقاو نقصروا بها صحاب بيسيات. والله الصوت ديال UMP وداك التخربيق كلشي الحلاوة، والله لا حلاوة بالله. عندي شي مرات contrôle كيوحل. علاش analogue كيوحل؟ لا، عندي شي visite، نمشي هنايا، كاين هادي، نديروها بحال هكدا. كاين 165. المهم داكشي حلاوة، والله لا حلاوة بالله. ال lien ديالها راه ما قدرتش نحطو لكم الدراري، حيت في ال accès ديالك في ال Discord ديالك وكذا، داكشي علاش. المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو، باش نمشي نقصرها انا بعدا شويه، راه شنو نقول لك. المهم اول حاجة خصكم يكون عندكم Discord Nitro، ولا خص يكون عندكم server boost، فهمتوا؟ تكون تبوستيو ال server اللي هو هذا، غنخليه لكم لتحت، هو ال server. كتجي هنايا وكدير boost، كتبوستي ال server، كدير boost، كدير boost، كتدخل لهاد ال chaîne هادي، كتدخل لهاد ال room هادي باش يعطيوك هادشي، كاين accès وكذا، باش تدخل ال lien. ملي كتدخل غتدخل ديك ال lien، دابا غندخل هنايا، غيعطوك داكشي اللي غاتيليشارجي، عطوك Free Fire Max ولا كذا، Free Fire X 89 وكذا. من بعد بغيتي تفهم كيفاش تانستاليها وداكشي كامل، كتجي لل tutorial كيفي، كدير كيشرح لك كلشي كيفاش غدير. المهم ضروري يكون عندك Discord Nitro ولا يكون عندك واحد server boost، فهمتوني الدراري؟ واللي عنده carte Nvidia راه خص يكون عندك carte Nvidia، راه كيعطيوك 3 شهور فابور ديال Discord Nitro، كيعطيوك معاه جوج ديال ال server boost، فهمتي؟ الا بغيتو زعما داكشي فابور، ولكن خص يكون عندكم carte bancaire، فهمتي؟ باش ديروها في Nvidia. وباش نشرح لكم، راه فيها جميع السكينات، فيها شحال ديال ال diamond، فيها شحال ديال اللعيبات، او المزيكا ديالها يا حلاوة يا صاحبي، والله لا الحلاوة بالله. شوف السكينات كاملين اللي بغيتي، اللي حبيتي، ال skin اللي حبيتي كاين، شي كاين الدراري. اللهم بارك. المهم الدراري، المشكلة هي ماشي فابور، ماشي فابور وكذا. وهذا ما كان الدراري، نتقاشعوا في شي فيديو اخر ان شاء الله. قولوا لي اش بغيتو في الفيديو، و peace.